يعني هاي الدورة الثانية القوية لهم. بالعكس، يعني احنا نشوف لو لم يكن هناك شيء على ارض الواقع، اكو اخطاء، اكو ملاحظات، نعم، ولكن من نقيسهم بالتجارب اللي قبلهم هم احسن. بس استاذ نصير، اكو قمع واكو عدم حرية ماكو تعبير. شوفي. يعني هكذا بس دقيقة، لا، هي مو قمع. يصلنا. هي مو قمع. انه انت اذا تغرب تكتب تغريدة على السيد الحلبوسي انت ما تبقى بالمحافظه. هاي قبل سنتين ثلاثة صارت حاله نادرة بالانبار. هسه اني يعني بالانبار انا من الناس اتكلم وانتقد بموضوعية وبحياديه للراي العام، ما حد اجى دق بابي. يعني ولا حد تنتقد السيد الحلبوسي؟ انتقد الاداء، ما لي شغله بالشخصيه. هم السيد الرئيس يسموه. لا. لا، يقبل الا السيد الرئيس. انت زين من عندك يا استاذ نصير. أستاذي ما حبيبي. تسمي السيد الرئيس. استاذي. صح لو غلط؟ انا بالنسبة اكو لي واحد جبتيه هنا بالبرنامج اذا ما قلت السيد الرئيس؟ لا. استاذ صح لو نبيل. غلط؟ استاذ نبيل. زين السيد هسه مو انا ما قاطعتك يا حبيبي يا استاذ نبيل، الله يخليك، مو انا آسف. احبك. اسف. طيب. اسف. السيد الرئيس، السيد الزعيم، الاكبر، القائد، ذيك الصفحة. انا من يطلع لي خدمات، انا اللي ما يطلع لي خدمات والما يجيب حقي استبدله بالانتخابات الجاية كائن من يكون. احنا نصنع الطغاة، ليش نصنع الطغاة؟ سيد رئيس وسيد زعيم، نعم، عند ما تشتغل، عند ما تاثر، عند ما تأدي، وما دامك متصدر للمسؤولية العامة تتحمل النقد كائن من يكون، سواء في المجلس يا السني أستاذ نصير. السياسي تقدرون أو الأكراد أو الإطار. تنتقدون السيد الحلبوسي في مناطقكم؟ شلون؟ هذا هو سؤال. شلون؟ تقدر تنتقد السيد الحلبوسي في مناطقكم؟ تقدر تسألوه من أين لك هذا؟ الاعلام مفتوح، ركزوا وياي. زين. وسائل التواصل مفتوحة، المنصات مفتوحة. بالعكس، يعني الى الان اكو بيجات من احزاب سابقه تنتقد، احنا اللي نريد هذا الانتقاد. ليش؟ ليش نريد هذا الانتقاد؟ حتى لا يغتر المسؤول انه هو الاب أستاذ الاوحد نصير، سويت والزعيم. المناطق قمره وربيع، لا اكو مشاكل سويت ولا شنو؟ قمره وربيع. لا، انت كل شيء ماكو. تتكلمين عن الانتقاد، لا، تتكلمين عن الراي العام. دا اقول وأنا لك اكو جاوبتك. قمع حرية التعبير اللي ينتقد السيد محمد الحلبوسي في تلك المناطق يقولون يعتقلوه لا، لا، ويطفون لا، لا. عنا الكهرباء لا، لا، وتصير لا، اكو شوفي، هواي شوفي، شوفي. مشاكل. اكو حالات فردية، اما هذا نهج يتخذه تقدم ما اعتقد. وبالدليل انا منتقد، انا هسه انا ارجع على حساباتي الشخصية وفيديوهاتي، انا منتقد اداء تقدم اخفقوا هنا، نعم، حتى نقومهم لان هم احسن من غيرهم. احنا ما عندنا عداء مع تقدم، ولا عندنا عداء مع الاحزاب اللي حكمت سابقا ولا اللي راح تجي. انا اليوم اذا ما عندي حرية راي اعبر، على شنو قاعد هنا؟ اذا على شنو قاعد هنا؟ استاذ نبيل دا يقول لك انا شخصيا انا انتقد انا أداء مثال ومثل العشرات. انا انتقد اداء تقدم اذا اخفق في نقطة معينة، لكن الناس في تلك المناطق ترغب للسيد محمد الحلبوسي والى حزب تقدم، ويقول لكم الحق ياخذ وزارة لان قدم أداء. ونشيد ونؤيد بمن يعمل صح، هذا الحقيقة. انتم عندكم مشكلة يسموه سيادة الرئيس، انتم سموه لا، أنا سيادة ما الرئيس. عندي. سمي ما شئت، عندكم انا ما مشكلة، تعني انتم المسميات. بالخدمات قدموا خدمات مثل ما قدم أستاذ الرجل، وخلي المسالة تمشي. الفرصة خل تعطى للسيد مثنى سامرائي وتعطى الوزارات استحقاقها، وبالتالي يصير حساب وكتاب. يعني الا هاي وزارة واحدة. الدفاع يلا. لا، مو الا بس وزارة، هي انا أي اتكلم وزارة؟ عن أنت الاستحقاق، ما تقدر- اتكلم عن الدفاع، لا لا ابدا، انا اتكلم عن الوزارات الاستحقاقه وليست من، وانا اشوف الحسابات اللي يعني قريبه من تقدم. أي. راح.